السلام عليكم مشاهدينا الأعزاء، وكل شهر رمضان وأنتم بألف خير وعيالكم وأولادكم. مشاهدينا الأعزاء، نحن رح نبدأ وصفاتنا. بالوصفة الأولى طبعا رح تكون مميزة، رح يكون عنا وصفات يعني تابعونا وترقبونا، رح يكون عنا كذا وصفة بالأسبوع. رح نبدأ بالوصفة الأولى اللي هي شوربة العدس، ولكن شوربة العدس الهندية بنكهة هندية بالعدس الأصفر. بما انه نحن حابين نسهل عليكم نعطيكم اشياء سهلة ولكن فيها نكهة مميزة، رح نعمل اليوم الكفتة بالباذنجان والطحينة، يعني الراشي، ونلفها هيك رول بعجينة قلبي الفاي اللي هي الباف بيستري. شو بدنا نعمل حلو؟ رح نعمل وصفة مهلبية، بس ولكن أي مهلبية؟ رح نعمل مهلبية بنكهة اللوز مع شوية هيل على الطريقة الهندية، ورح نكثفها شوي بأشياء كتير. خليكم معنا لأنه سهل سريع ولكن نتيجة ممتازة. بداية عندي طنجرة على النار، بدي أحط بقلبها الزبدة وزيت الزيتون. هون عم نعمل شوربة العدس الهندية الرائعة. هلا عندي بصل احمر، في استعمل البصل الابيض اذا متوفر عندي، والثوم، وايضا بدي اضيف شوية فليفلة خضراء حلوة، وبدي اقلي هيدي المكونات شوي صغيرة. من بعدها بدي اضيف الزنجبيل الاخضر، يعني الاخضر المقصود انه الطازج. هلا بدي ارجع اضيف عندي بهارات الكاري، وبدي اضيف بهارات الجرام مسالة. اذا مش متوفرة الجرام مسالة فيني ما استخدمها. هلا عندي طماطم مقطعة بهذا الشكل، وبدي احرك هيدي المكونات مع البهارات لتاخد هيدي الطعمة الطيبة. هلا من بعدها عندي عدس مجروش احمر او عدس مقشور، نقعه بالمي تقريبا شي 5 دقايق وغسله، مش كتير يعني، بس غسيله شوية نقع. هلا بدي اقليه مع هيدي المكونات شوي. وهلا بدي اضيف مرق الدجاج. هلا رح اضيف شوية مرق دجاج وكمل بالماء، لانه ما بدي كتير تكون طعمة مرق الدجاج طاغية، انما بدي طعمة العدس والمكونات، ولكن المفترض حطها بتعطي نكهة كتير طيبة. هلا بدي احرك هيدي المكونات، بدي اضيف شوية ملح لاضبط لها ملحة، ومن بعدها بغطيها وبتركها على نار خفيفة من 40 ل 50 دقيقة يستوي عندي. برجع بضيف الكركم والكمون بالاخر من بعد ما يستوي العدس. وعندي هون بروكولي وكزبرة خضراء، إذا مش متوفر البروكولي فيه بلاه، وأيضا عصير الليمون هولي بالآخر. وبدي أرجع من بعدها أحرك هيدي الشوربة من دون ما أغطيها، بتكون عندي جاهزة تقريبا، بتركها 5 دقايق وبتكون عندي جاهزة. بسكبها شوربة مفيدة جدا، غنية جدا، ولذيذة جدا. هلأ بدي أحضر الكفتة. عندي لحم مفروم يكون فيه شوية دهن، لحم بقر عم استعمل او غنم حسب الرغبة. بدي اضيف مع البصل المفروم ناعم، ومن بعدها الفليفلة المفرومة، هيدي الخلطة شوي على ذوقي، والبقدونس المفروم الناعم، هول ناعمين لازم يكونوا. وايضا عندي هون باذنجان مقطع بهيدا الشكل. وهلأ بدي اضيف البهارات. عندي البهار الحلو او الجامايكا، عندي فلفل اسود، شوية قرفة، وشوية قرنفل ناعم. بدي زيد عليها شوية فلفل أحمر لحرحرة حسب الرغبة. طبعا بنضيف الملح، وبندعك هيدي الكفتة بإيدين مغسلين ومنظفين لتصير عندي جاهزة. هلأ هون في عندي عجينة الباف بيستري أو الميلفي. أكيد جبتها جاهزة من السوبر ماركت، إذا بدكم وصفتها بالمنزل موجودة أسفل الفيديو الرابط تبعها. هي مسقعة بشكل جيد، بدي رقها. هلا اللي بيتعذر عليه يلاقي هيدي العجينة فيه، يحط عجينة بيتزا ويلف هيدي او اي عجينة بحبها ويعمل هيدي
الكفتة، ولكن إذا متوفر عنده الميلفي رح تطلع مقرمشة وطيبة كتير. هلأ بدنا نرقها بهيدا الشكل ونقطعها بشكل مستطيل. هلأ مشاهدينا الأعزاء بنفرد هيدي الكفتة الطيبة عليها بهيدا الشكل. من بعدها بدي ضيف الطحينة أو الراشي، كمان بيعطيها نكهة ورطوبة رائعة. وأيضا بدهن الأطراف شوي بالماء لا تلتصق عندي. أكيد هيدي العجينة لازم اشتغل فيها تكون باردة لأنه فيها كمية زبدة كبيرة، فبدي انتبه إنه ما اشتغل فيها وتكون حرارة طقس أو ساخنة أو شي بتصير تدوب عندي وتعذبني. هلأ بلفها بهيدا الشكل وبكبسها لتلتصق عندي بشكل جيد. وبسكرها عن الجوانب وبرجع من بعدها بدي اقطعها. هلا هاي العجينة عادة ما تدهن بالبيض لا تفوت على الفرن. اليوم مش رح ندهنها بالبيض، رح ندهنها فقط بالزيت لأنه عم نشتغل كفتة، ما حبيت دخل البيض بالموضوع. بقطعها بهيدا الشكل وبصينية ندهنها بكمية وفيرة من الزيت. طبعا العجينة هي رطبة فيها زبدة، ولكن من شان الكفتة عم ندهن شوية زيت نحن ومشان ما تلتصق العجينة. بنصفن على الصواني، ندهنهم من الأعلى بشوية زيت، ومن بعدها بيكونوا عندي جاهزين ليدخلوا على الفرن. بخليهم على درجة حرارة 180 تقريبا شي 25 دقيقة ليتحمروا عندي ويكونوا عندي جاهزين، ولا أروع من هيك. هلأ لنحضر هيدا الطبق الطيب، طبق الحلويات المهلبية. عندي حليب سائل كامل الدسم، بدي أضيف فوقه السكر، ومن بعدها بدي أضيف الرز البودرة أو الأرز المطحون. وهلأ بدي أضيف اللوز المطحون. هيدي الخطوة فيكم بلاها إذا مش موجود، ولكن إذا موجود كمان بيعطي نكهة. اللوز المطحون بدي أحركه مع هيدي المكونات لياخد كله على بعضه، وهيك على الطريقة الهندية بيستعملوا هيدي الطريقة مشاهدينا. بستمر بالتحريك ليشتد عندي هيدا الخليط على نار هادية. من بعدها بدي أضيف القشطة. هون قشطة علب عم بستعمل، تعطيها كثافة وطعمة. ومركز اللوز، وهيدي كمان يعني لأنه بنكهة اللوز عم نستعملها. وعندي شوية كردمون، أو فينا نقول الهل. الهل كمان حسب الرغبة، ولكن جربوها بهيدي الطريقة رح تعجبكم كتير. شوفوا عندي قديش هن رائعين، وبس يبردوا تماما مزينهم بالفستق الحلبي واللوز وأيضا التمر، بيكون عندي طبق حلويات جاهز ورائع جدا. شو هالشوربة الرائعة، كتير طيبة. جربوها ما رح نطول عليكم كتير. وهلأ حان وقت الكفتة الطيبة. خيالية، عجينة، النكهة جوسي رطبة من جوا، ولا أروع، ولا أروع.
نكهة اللوز شيء خيالي. تابعونا، في شيء طيب، في شيء أطيب من هيك. خليكم معنا خلال شهر رمضان المبارك، وإلى اللقاء. واتمنى لكم إفطار شهي وهني، وإلى اللقاء لحلقة مقبلة من مطبخ شيف أحمد.